السلام عليكم ورحمة الله. كنتسنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال يا ربي. في هذا الفيديو جبت لكم وصفة جديدة اللي هي عبارة عن دانيت بصنع منزلي، دانيت ديال الشوكولات، كيجي لذيذ بزاف، رائع لا في المذاق ولا في المنظر، كيجي احسن بكثير من اللي كيتباع في المحلات. هذا هو الشكل النهائي ديالو والقوام ديالو كيجي على هذا الشكل لذيذ بزاف. على بركة الله غادي ندوز باش نشارك معكم المقادير. غادي نحتاجو 1 لتر ديال الحليب، معلقه كبيرة ديال بودره الكاكاو، 3 المعالق ديال النشا اولا مايزينا، وعلبة ديال ال flan ديال الشوكولات بنكهه الشوكولات اللي فيه السكر، او ممكن نديرو flan الشوكولات عادي بدون سكر ونزيدو السكر على حسب الذوق. هنا درت كلشي في كسرونه، درتو فوق البوطه حتى غلا ليا، ومن بعد زدت واحد دانيت او لا ياغورت باي نكهة كتفضلوا، كيعطي واحد الملمس رائع، ممكن الاستغناء عليه. كنزيدو ايضا قطعه كبيرة ديال الشوكولات الاسود وكنخلطوا كلشي حتى كنحصلوا على هاد الكريمة الثقيلة خاثره. صافي، وغادي نديروهم في كويسات اولا في زليفات صغار. انا اختاريت هاد الكؤوس هادو وغادي نعمرهم كاملين وندخلهم ان شاء الله الثلاجة ما بين 2 سوايع حتى ل3 السوايع حتى كيبردوا مزيان وكيعقادوا. وندوزو للشكل النهائي اللي هو هذا، كيجوا لذاذ بزاف ورائعين وما تشبعوش منهم. كنتمنى تجربوهم يا ربي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي ام رؤيا واحمد فاروق وتفعيل زر الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد يا ربي. ومع السلامة والى فيديو قادم بحول الله، والى اللقاء.